ضحكت، قلت ضحكوا معايا، اللي ضحك بحديته غير الحمق. اللهم نضحكوا كاملين تما حامقين كاملين، ولا تما انا وحدي حامقه. نعاود لكم كالخرافه. سكت لي الويفي، مشيت نقادو، قلت لهم العمود ديال الويفي خسر لي، وانا ما يمكنليش نبقى انا بلا ويفي. الويفي هو ابن الثالث، ابني الثالث، عندي جوج بنيتات، عندي هو الثالث، عزيز وغالي، دايما مونسني، فيما مشيت محملها معايا. قلت ضروري اويلي بقيت بلا ويفي، اوعدي انا نقول الشيء نولي الخنساء ترتي اخاها. المهم مشيت اخوتي من ديبان، انا راجعه وانا نلقى واحد الطوموبيل الى الناس دايرين بيها حتى لهنا. قلت لهم مالكم شكاين؟ قالوا لي نسكافيه عملوا مسابقة، شري 5 دربح معايا. وانا ملي وقفت وانا كنسمع من كاس احمر كاس ابيض، قلت والله حتى نمشي مشيت شريت 5 نسكافيه، هنا 3 جوج ما عرفهمش، 5 ها هما عاملين فيهم العلامة، ملي كيعملوا لك القرعة كيشرطوا فيهم بال marqueur ما كيتمسحش، كيعرفوا مغاربة راه يدوزوا في القرعة ويوليو يدوزوا عاوتاني بداك نسكافيه ولا يبيعوها لواحد اخر ويجي يعمل بها القرعة. ايوا جربت عضلات الحظ اللي ما عنده حظ بحالي، قلت لا يصبروا مع الله، الناس بداو الترموزات. ظهرت ديك الحجرات الحظ دور دور دور، وانا كنساين كنقول الله عجب فيا ديك جوج ترموزات بيضين، واحد القهوة واحد الحليب، اولا تجي فيا واحد السقاله ترموزه صغيرة نعمل فيها اتاي ولا القهوة نديها معايا للخدمة. دور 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 دور، هما يقولوا لي هنيئا لك ربحتي معنا كاس نسكافيه احمر. ايوا قلت ماشي مشكل، وخسرت 5 دراهم بقات فيا، هاد نسكافيه لا رديتها من الحانوت ما يبغيش يرشها. اللهم شديت الكاس، وانا جربوا عاودوا جربوا عاودوا، ديك الطوموبيل خواوها. وانا قلت يلا هي غير نسكافيه 5 دراهم، 5 دراهم ندي كاس، 5 دراهم ندي كاس، نبقى بزاف ديال الكيسات. عاوتاني قلت ايوا انا غنبقى نشري نسكافيه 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 ما ونجمع بزاف ديال الكيسات. دابا انا ما فكرتش في الكيسان فيها نعملهم كيما عطا الله، نعملهم كطالع نحطهم فوق الماريو او نحشيهم في الماريو او نحشيهم تحت الكاميرا، نرجعوا العادة القديمة ديال الوالدين ديالنا. ولكن قلت لا، ودابا انا عندي مثلا 20 كاس، 20 ضربه 5 راه 200، 20 ب5 200 نسكافيه، راه ما تشرب 200 يوم. يعني الا شربتي نسكافيه في النهار كلش نهار فيه 30، يعني 6 شهور و20 يوم. قلت هدا نخاف على راسي من نسكافيه. نشرب القهوة كاس واحد كافيني، مرة مرة نشوف الحمد لله على النعمة الله راني ربحت كاس نسكافيه، واخيرا ربحت، واخيرا الحظ واللون الاحمر. كيف كيبغيش اللون الاحمر؟ كلشي يزيد اللون الاحمر. فقلت الا ديتك 200 باش نبقى نشرب اليوم نسكافيه في الصباح، نزعم مع 7 سخن الماء وخوي فيها القهوة، غنزعم وخلطها هدايا بالمعلقه وشي معلقه ديال السكر ديك تاع ديال الذوق باش نفسح الطبع. اشرب نسكافيه الصباح، ما بقيتش نطيب اتاي لان اتاي وشعر البوطه وبزاف ديال لي طاب والنعناع والشيبه. نسكافيه، نسكافيه الصباح، نسكافيه في العشية، 3 شهور 4 شهور ساليتو. ولكن خفت نتبلع والوليه صعيبة، كتعرفوا بان القهوة هو بحد ذاتها فهي ادمان. نبقى انا ماشية في الزنقة وانا نعملها نشرب القهوة نمشي ندق على الناس، الشريفة الله يرحم الوالدين شي شريبه القهوة قول لي الله يعفو. خاف نبقى نمشي نقلب على نسكافيه وما نلقاش في الحوانت لان بزاف الدواء بزاف غيوليو مدمنين. ايوا قلت بارك عليا اللهم القرعة نسكافيه ولا داك القرعة اللي كيعملوها في التجارة الالكترونية. انا شفت دخلت خلعت طلع فيا واحد الاشهار، كنت قريبه نزعم وانا نرجع للور، قلت الله ينعل الشيطان الحرامي راه كيزيرنا مرة مرة وكنخسرو. قالك لشراء فيلا حي راقي في مدينة الرباط 120 درهم في الشهر، وتزعموا ولا ما تزعموش بيناتنا، احسن منطقة في مدينة الرباط وفيلا 120 درهم في الشهر. شحال من عام الله اعلم. المهم فيلا، قلت لا والو، فيلا كتكون كبيرة والجردة ولا piscine وجوج طبقات اما من داخل، كوزينات بزاف و les chambres بزاف، يبقاو يجيو عندنا الضياف بزاف، حنا ما عندنا ما نعملو بالضياف. عاد زيد وزيد، سيك الخدامة اولا جوج، شي طيب شي تسياق، و les chambres راه ما تفرش، الصالونات بزاف، الجردة خصك ال jardinier، la piscine خصك تبقى تبدل له الماء. بقاو يجيو عندك الجيران يقولوا لك عطينا شي عويمه، ولا الى اللي بعد نمشي للبحر حتى هما يجيو يقولوا لنا ما عندناش مع البحر، البحر مختلط حرام، جينا عندك نضربوا شي عومه الله يرحم الوالدين. فهمتوا ملي كيكون الضرب بزاف فيلا وهادي عاد تولي الشبهات، بنادم يبقى يشوف فيك ولا عين قبيحه. قلت بارك هاد البيت الدويره، ماشي بيت دويره كارينها مع جيران، اللهم القرعة ديال نسكافي. دابا فين ما نشوف ديك الكاميون، تشوفوا داك الطوموبيل نسكافي مدورين عليه الناس، عرفوا راه القرعة كاينه نسكافي. سيروا شاركوا، كاس احمر وكاس ابيض، كاس ابيض مكتوبة فيه نسكافي والكاس احمر مكتوبة فيه نسكافي. تيرموسات ما شفت تمشي، كانوا باقي الواحدين بقاو فيا، كان خاصني نرجع نضرب القرعة عاوتاني. قلت دفعت نختار 5 دراهم ديالي، بقى فيا 5 دراهم ونشرب نسكافي. ما نشرب نسكافي نتفكر 5 دراهم ديالي، وانا نسكافي كنعملها غير نقرص ملي كندهنم اولا. المهم ديك اللي كتدخل فرا الفقاصه ولا شي حاجة باش كيجيو حميمه راه مزيون. ولكن مبادرة طيبه، كل واحد كيفاش كيعمل الاشهار للمنتوج ديالو، كل واحد كيفاش كيسلك المنتوج ديالو. شو زهرك المرة كتدخل الحوانت كيقول لك دي جوج بياسات والثالثة فابور، هو راه حاسب من بثلاثة بيهم، طلع الربح ديال 3. وكاينين اخوتي كتمشي ودرهم ما يزهق، حافظ السلامة شي تجار، وكتشوفو موجه كتقول له شحال، كيقول لك 200 درهم، نقص شوية اخر ثمن، عاملين solde ما كتهبطش ثمن fixe. شوفوا الناس 5 دراهم دينا كاس واقيلا هذا بشي 10 دراهم اما 15 دراهم، وهادو رابحين وراهم خاسرين. وانا كاس وهاديك كاس والاخرى كاس والاخرى كاس، غير عرض مغري مع هاد رمضان. مرة مرة نعمل ها ونسجل معكم فيديوهات على حساب كاينين اللي كيمشيو وكيتكلفوا وكيشريو الكيسان كلاس والكرسي ويعملوا بزاف د الحوايج ويعملوا رجل على رجل ويبينوا الرفاهية في الفيديو، يبينوا بانهم في اوج الرفاهية، بانهم ما شاء الله الغنى. ولكن ملي كدوز الكاميرا كتشوفوا حاجة اخرى. حنا انا لا، انا كنكون لابسه بيجامه كنجي كنقول البرد اش نلبس الجاكيطه هادي اولا الاخرى، الشال اللي قدامي ما فيا ما نقلب، عندي الشيلان ولكن ما فيا نقلب، هذا اللي قريب لي، هذا اللي علبسو انا في الفيديو، سجل واحد سجل جوج، وهي رجا في الله وما نمشيو غير فين مشينا الله، غير هي القناعة مزيانه. كنتمناو ما ننجاش بهاد المناسبة هذه، بما اننا مقبلين على رمضان حتى هما يعملوا لنا التخفيض، عملوا لنا المكافآت. شريت جوج طيور غنعطيوك كرتونة البيض، الجزار نمشيو قلنا ديتو كيلو اللحم نعطيكم كيلو ديال الصوصيط، نمشيو عند الخضار قلنا ديتو 3 كيلو المطيشه نعطيكم كيلو ديال القوق او البطاطا او البصله، نمشيو عند مول الخبز شو المخبازه نتقداو منه يعطينا شي حلوات باش شي فاصيله تكون كبيرة. قلنا لكم راه بعد المرة كتبقى كتحمض لهم في التمينه وما كيديها من نفسها واحد وما يصدقوهاش ما ياكلوها ما يخليو لي ياكلها. نمشيو عند ماني التسمار نديو منهم كرتونة يعطيونا كيلو فابور، نمشيو عند ماني الشريحة تا هما ونعمرو اخوتي الثلاج ونعمرو البلاكارات ونسبقو داك اللي عمرو في بلاكار الثلاج في شهر 12. واش كليتو داكشي ولا باقي؟ انا كنت راني كليتو وتعنضر ندور يبان لي في الثلاجة يبقى فيا الثلاجة معمره. وكون كنت صوبت الشباكيه في شهر 9 ولا شهر 12 كون ولادي كانوا ما يخليوهاش من رمضان. ايوا خوتي هادشي ما كاين، هادشي ما عطا الله كلها كيفاش جاتو. حتى شي واحدين شفت معاهم ديال القناة كيقول لكم شاركوا في القناة هذه وطلعوا لي الفيديو هذا وغنعطيكم مقلة الوجديه. وانا الا اشتركتوا لي في القناة وطلعتوا لي القناة ان شاء الله غنعطيكم احسن دعوه وغنقول لكم الله يرحم الوالدين. ما نضمع حد ما يطمعني حد. المهم المشاركة وتبغيونا كما نحن. باش ما نطولش عليكم اخوتي، عواشركم مبروكه ورمضان مبارك كريم. امتى ما حطيت هذا الفيديو؟ لاني انا كنسجل وما كنعرفش امتى غنحط، راسي دوار والدنيا دواره. يلا اخوتي، بسلام عليكم، في امان الله وحفظه.